السلام عليكم. نشوفوا هاد l'appartement هادي فيها 107 mètres carrés، 3 chambres، salon، cuisine، deux salles de bain، في موقع زوين في عين السبع. هذا هو l'entrée ديال l'appartement. هنا راه ممكن تستغلوا هاد البلاصة comme un grand placard. هنا cuisine، cuisine bien équipée. عندها un grand terrasse هنا. صالون كبير بارضيه رخام الومنيوم الوما، احسن ما كاين في السوق. ال carré في la clim centralisée في الدار كامله. les spots LED Ingilec، خيال اخر موديل. هنا chambre ديال les enfants، ال placard. عندنا هنا un grand terrasse. بالنسبة لهاد les appartements، اللي بغاهم يتصل بينا نوريهم ليه، كاينين في عين السبع كازابلانكا. هنا la chambre سينما كبيرة برخام، salle des invités. هنا troisième chambre، finition من احسن ما كاين في السوق.